مكتوب لا كاليتي ديالو، كتجي عريضه ومكتوبه فيها هنايا بيلو فايت بالكري، وهي في هذا اللون هذا. كتجي هي قصيره ما كتجيش طويله. وهذا السروال ديالها تيجي في الكري وفيه في الجناب هاد الخطيط هذا في اللون ديال الفوق، وتيجي من التحت تيجي مقبوط. هذه حتى هي كانت صولد، خديتها ب 12 اورو. كان لو بري ديالها نورمالمون 25 اورو. وخديت هذا خديته على حساب لاصال، خفيف بول هكا عادي كولفي، هو تيبين شويه. هذا كندير 10 اورو، خديته بجوج اورو. هادي ما عقلتش من المغازان فاش خديتها. هادي كانت باكي فيها جوج، هادو ديال لاصال، سوا تتعلقيها ملي كتكوني كتلعبي تتعلقيها في لا ماشين، سينو تقدري تفرشيها على الطابي ملي كتكوني كتريني طويله شويه. خديتها على حساب لاصال كما قلت لكم، الباكي فيه جوج. كنت خديتها واقيلا ما عقلتش واش 3 اورو الباكي ولا ما عرفت 5 اورو، المهم ما بين 3 و 5، ما عقلتش على لي بري. وخديت عاوتاني هادي لبنتي، هادي ديجا لبساتها شي دو فوا، صبنات دو فوا، راكم عارفين الدراري الصغار. هادي حتى هي ما عقلتش على لو بري ديالها، فيها الشوف سوري هنايا في القدام وفي لي مونش. وخديت لها معاه هاد الصالوبيط هذا هكا فهاد اللوين هذا، ودرت لها هذا كيف قلت لكم. وخديت عاوتاني لبنتي هذا خديته ليها من سيوند ا. هذا ما عقلتش على لو بري ديالو حيت ديجا لبساتو، فيه هنا هذا ومزيغب هكا زوين، مي جو بونس واقيلا واش شي 9 اورو. المهم ما عقلتش حيت سيوند ا تلاقيت لي ديزارتيكل مصومدين، ومني مشيت لاكيس عاودوا عاوتاني نقصوا ليا 20%. ما بقاوش عندي لي تيكي وحتى لي بري ما عقلتش عليهم. وخديت عاوتاني هذا حتى هو من سيوند ا، هذا حتى هو ديجا لبساتو، وفيه لي بوش هنايا في الجناب. وهانتوما البنات، هو ما عرفتش تبان لكم في الكاميرا، هو بيض مي فيه شويه ديال هاد الزغيبات تيبريو. وهذا حتى هو كي قلت لكم ما عقلتش على لو بري ديالو. هذا خديته لبنتي الكبيره، هذا حتى هو من لاشيم، تيجي زويون حتى هو مزيغب هكذا. لو بري ما عقلتش، باغ كونطخ هذا مازال ما لبساتو، مي التيكي ديالو ما عرفتش فين هي، ما عقلتش على لو بري. المهم الحاجه اللي بقى فيها لو بري راني نقول لكم لو بري ديالها، الحاجه اللي ما فيهاش لو بري راني ما عقلتش على لو بري ديالها. خديت ليها هذاك الاول اللي دوزت قبل هذا في البلو، هذا الكاليتي ديال التيسو ديالو مختلفه على الاخر، هذاك مزغب شويه وخفيف، هذا غليظ شويه وما عرفتش كي غادي نوصف لكم. هذا فيه شويه البريون، ما عرفت واش نوار بلو مارين فونسي، واحد اللون بشي شكل، تيجي سامبل ما فيه لا كتبه لا والو، لي مونش طوال. هذا هي البنات اللي كان هميزه، هذا عاقله على لو بري ديالو، مازال فيه التيكي. هو نورمالمون داير 17.99 اورو، وخديته ب 4 اورو يا البنات. ولكن كانت هذه هي لا سول بياس اللي كانت بقات عندهم، جو بونس داكشي علاش داروا لها هذا لو بري هذا. وخديت عاود هاد المخدات هادو خديتهم فاشيهم هومنيت، شفتوا فيهم مارون بيج، المهم فيهم لوينات نوار هكا. هنايا يقدر يبان لكم الصغيبات كيبداو بلون وكيساليو بلون. هادو يا البنات دايرين 14.99 وكانوا صولد، خديتهم ب5 اورو. خديت منهم هادو، خديت منهم جوج. هذا عاود خديته لبنتي الصغيره من اشيم، هذا مازال ما لبساتوش، باغ كونطخ هذا مازال فيه هنايا هاد المشيشه.
هذا كندير لو بري ديالو كندير 4.99، خديته بجوج الاورو. هذا اصلا لو بري ديالو رخيص. هذا خديته ليها في سيوند ا، فيه هنايا هاد التاج، فيه هنايا التاج لي برانسيس، وهنايا فيه هاد الفريفرات هنايا نازلين حتى لتحت. اسمحوا لي. ولي مونش جايين سامبل. هذا ما عرفتش لو بري ديالو شحال داير، مي خديته ب3 اورو. هادي كاسكيطه، ما عقلتش هذيك المغازه شنو سميتها فاش كنت خديته. المهم هو ديال ميكي، هي في البلوسيل. هادي في التيكي دايرين فيها 4.99. مي كيف هادي حتى هي ملي مشيت للاكيس لقيتهم ناقصين 20%. ما عرفت واش وقيلا خديتها بشي 3 هكاك، جوج ونص 3. هذاك لو بري باش خديتها. هي كي قلت لكم كانت 4.99 سولد 4.99، وملي مشيت لاكيس نقصوا لي 20%. خديت عاوتاني هذا لبنتي الصغيره من اشيم، في هذا لونيكورن في هذا الموف. هذا حتى هو كان 10 اورو، وخديته برومو ب5. وعاود لبنتي الصغيره خديت هاد البيجامه هادي في السيوند ا. هذا هو السروال ديالها مقبوط من التحت، وكيجي الفوق ديال هذاك الموتيف اللي هنايا هو اللي دايرين في السروال. حتى هما لي مونش راكنا فيها هاد الودينات هنايا. هادي خديتها حتى هي اون برومو، كانت لو بري ديالها كان 12 اورو، وخديتها ب7 اورو. وهادي غوب خديتها لبنتي الكبيره اشام. هنايا كتجي هكا فيها هاد التيسو هذا بغيون، وكتجي هنايا في هاد الوسط هذا فيها تيسو اخر، وفيها هاد الغيبون هنايا فيها هاد لو نو، وهنايا كتجي ما عرفتش كيف غنقول لكم تطبيقات. المهم كاين كل تيسو تيجي قصر من الاخر هكا بحال شكل دريجات. هادي البنات حتى هي خديتها سولد، هادي كانت 30 اورو وداروا ليها سولد وخديتها ب 12. هي وهادي حتى هي خديتها في اشام، فيها هنايا لايت اوف يور لايف مكتوبه فيها في هذا اللوين هذا زويون. كتجي طويله وبلي مونش هكا. هما داروها على اساس بيجاما دايرين مع كولون نوار، ما عرفت فين هو، مي انا كنلبسها للسبور. درت ليها سروال في النوار هذا اللون مع طويله، وكنلبسها للسبور مع ما كنلقاش سيرفيتات قدي عراض وطوال. هذه خليتها صراحه ما درتهاش بيجاما هذه. وعاود بنتي الكبيره خديت ليها هذا مزغب هنايا، وفي ان اكغيك سي نيويورك. هذا خديته في اشيم، هذا كان داير 20 اورو وداروا ليه برومو خديته ب7 اورو. ها هو لي مونش طوال زويون. كاين هذا حتى هو من اشيم، فيه هاد البونبون هنايا لو روج، وفيه هادو على شكل ما عرفتش شنو هادي يقدر، ما عرفتش شنو قاصدين بها. المهم لي بون سامبل. هذا حتى هو اون برومو، مي ما عقلتش على لو بري ديالو مع ديجا لبساتو. وكاين هذا حتى هو مزغب شويه. هادو كنت خديتو هذا بلو بري ديالو، ما خديتوش اون برومو. مي عاودت رجعت لقيتهم صولداوهم داروا ليهم وقيله واش دار نورمالمون هذا خديتو يمكن بشي 15 اورو الا مازال تنعقل. ومني عاودت رجعت تاني لقيتهم صولداوهم داروا ليهم شي 12 ولا المهم ما بين 8 و 12 سامبل. هذا ما فيه لا كتبه لا والو.
وخديت له هذا حتى هو من اشيم كري مجموع من التحت هكا بهاد البنده هادي، وفيه هاد الموتيف هنايا. هذا حتى هو كان اون برومو، هذا خديته ب10. هذا باردون، هذا لو بري ديالو 10 اورو، وخديته انا اون برومو ب5. مبقاش بزاف، نحطهم حدايا هنا. هذا حتى هو خديته يا البنات في اشيم. هذا هو الميزه ديال بصح هنايا لي مونش كيجيو قصيورين، ومن التحت كيجي اللور طول من القدام، وفيه هذا البابيون هنايا. هذا يا البنات خديته باورو. هذا كانت البياسه الوحيده اللي كاينه تما، ما عرفتش كيفاش ما فيش حتى شي ديفو ولا حتى شي تقبل، ما فهمتش علاش داروا لي لو بري ديالو. وكان لو بري انيسيال ديالو هو شي جو بونس كان شي 15 اورو، ولا زعما ماشي كان لو بري ديالو طايح باش تقولوا دار، ما فهمتش علاش داروا لي داك الثمن. وخديت هادي خديتها في اشيم حتى هي، حتى هذا تيجي مقبوط من التحت هنايا، وفيه هاد الكتيبه هادي بهذاك الابيض والكري، هو في هذا اللون الاحمر زوين، لي مونش سامبل مقبوطين حتى هما. هذا لو بري ديالو كان 10 اورو، خديته ب4 اورو. جو بونس هذا سولدا، هو عاودو سولداو لان فيه جوج ديال لي تيكي هنايا. المهم انا خديته ب4 اورو. وفي زارا خديت هذا اللي حمقني، مع انه غيجيها كبير شويه. نورمالمون هي كنشري ليها 12، هذا 14 في 164، هي يلا كناخذ لها 152، ولكن حمقني خديته ونخبيه ليها الى كتب. فيه هاد لي بونبون هنايا بالنوار والغوج ولو بلون، وفيه هاد الكتبه هنايا بالنوار، وكيجي اللور طول من القدام لي مونش سامبل. هذا كان داير 15 اورو، ملي خديته 6 اورو 5.99. داك لو بري ديالو اللي خلاني ناخذ. هادو كانوا مشترياتي بالنسبه للحوايج. دابا ندوزو بالنسبه للديكورات. الديكورات خديت هادي خديتها في واحد السوبر مارشي عندهم سميتو بيني، فيها هاد الشميعه هادي. هادشي ديال الغيبيون، وكانوا سولداو. هادي البنات خديتها باورو هادي. وخديت عاود هاد الشميعات هادو، راه هادشي تبجغ مع لافاليز. وهذا خديت هادي حتى هي كانوا دايرين لها اورو معها لي بيل ديالها. وخديت وكنت خديت واحد الباكي اخرى مربعه، ما لقيتهاش، ما عرفت فين حطيتها. خديتها حتى هي باورو، كانوا فيها 4 صغيورين وكان فيهم البغيو. وخديت هادي في واحد المغازا سميتها اورو جو بونس، فين خديتها هادي والله ما عقلت. المهم فيها يور ماي فيفوريت هكا زوينه. خديتها حتى هي جو بونس شي اورو، ما عقلتش. المهم لي بري غالبا اورو. خديت هادي حتى هي، ودي خديتها على اساس باش نعلقها في الباب، نفتحها نحولي على هاد الصداع. ها هي زوينه عجبتني، بنعلقها في الباب من الداخل في البوانيه الباب. شفتوها حتى هادي عقلت على لو بري ديالها اورو. هادي خديتها في واحد المغازان في فلوب، كانت اون برومو، عرفتش لو بري ديالها. كانت 5 اورو، وخديتها باورو 50 مكتوبه فيها لوف. شفتوها ما عرفتش تيبان لكم لو بري. زوينه حتى هي. باردون. خديت هادي نعلقها حدا الباب. ديجا عندي وحده تنوريها لكم النحاس اللي تتكون على شكل ساوت معلقاها في الباب. بغيت نحيدها وندير هادي حدا الباب تاع لي كلي. هادي جاتني الشكل ديالها زوين، وهادي ما عقلتش على لو بري ديالها. المهم كانت رخيصه ما بين اورو 3 اورو، هذاك لو بري اللي كانت. وهادي حتى هي خديتها، غادي بغيت نديرها في لاشومبغ ديال بناتي، مازال ما فتحتهاش، مع باقي بغيت خصني باش نتقب الحيط. وهذا داكشي علاش خليتها ندير فيها. هادي خديتها لهم على حسب باش يديروا لها لي فوطو ديالهم. باردون، هنايا مكتوبه فيها the best memories of my life. وخديت عاود هاد الفاز هذا
هذا ما عقلتش على لو بري ديالو ملي خديتو، والزاج ديالو غليظ ماشي زعما رقيق ولا راه جبتو معايا في لافاليز من تما ما وقع ليه والو. هذا خديت منه جوج. لو بري ديالو جو بونس واش الا ما خفت نكذب شي اورو هكاك، المهم ما بين اورو جوج الاورو، المهم رخيص بزاف. وخديت هادي ما عقلتش على لو بري ديالها، وقيله 3 اورو، مكتوبه فيها هوم، تيجيو في ديتاي ديفيرون، شي كبير شي قصير، بس ما عرفتش واش غادي بغيت نوريكم زعما كيفاش كتجي بحال هكذا. ثقيله العود ديالها ثقيل. هادي خديتها حتى هي في نفس المغازان فاش خديت هذيك لوف، هادي كانت اون برومو، ما عقلتش شحال خديتها، واش جوج ونص، المهم ما بين جوج ونص و 5 اورو. الباكي ديالها بيان سور حيدتها حيت شاده ليا لي سباس في لافاليز. وندوزو عاوتاني هادي خديتها على حساب لا شومبر ديال بناتي. هادي عقلت على لو بري ديالها، هادي اورو، كتعلق من هنايا، لا اورو 50 ها هو لو بري ديالها. عرفتي البنات واش غيبان لكم ولا لا؟ كديري فيها لا فوطو. طاحت ليا هادي دابا نعلق، دابا نلصقها بالبيستولي، كتجي زوينه دير فيها لا فوطو. خديت هادي على هاد هادي خديتها على حساب لا شومبر البنات. وخديت هاد الكادر، هاد الكادر ديال لي فوطو خديت منه جوج، ها هو فيه لوف زويونين. حتى هذا جو بونس خديتو شي ما بين اورو وجوج و 3 اورو، ما عقلتش الصراحه، ما عقلتش على لي بري، كنقلب واش فيهم لو بري ما كنلقاش. هادي خديت منها جوج، وحده بغيتها لا كويزين، وحده بغيتها لا شومبر ديال بناتي، نبقاو نكتبوا فيها دي نوت هكا ولا. وخديت هادي مكتوبه فيها مستر اند ميسز، ولكن هي البنات تهرس الزاج ديالها في لافاليز. هادو يا البنات راه اون بلاستيك، لا هادو لا هادو، راه ماشي داك، ماشي خشب، ماشي دوك اللي تيكونوا بحال الطين، هادو اون بلاستيك. مي هادي تهرس ليا الزاج ديالها، هي واحد الكادر اخر تهرس، مي ماشي مشكل غادي نبدلو ليها. هذا جو بونس خديتو ما بين اورو وجوج الاورو. وخديت هذا حتى هو خديتو على حساب لا شومبر ديال بناتي، حتى هو الزاج ديالو تهرس. هذا الكادر شفتو كيديروا فيه جوج ديال لي فوطو. وخديت هاد لي بواط هادو دي لانش بوكس، هادو خديتهم على حساب بناتي، على حساب ليكول، سامبل عادي من الداخل، ولكن البلاستيك ديالهم زوين. هادو حتى هما كانوا داروهم اون برومو، لقيتهم في بيني، حتى هما كانوا دايرين لهم شي اورو، اورو باش خديتهم سناك بوكس. خديت منهم جوج وخديت لهم نفس اللوينات. وكانوا هادو هما كتباتوا مشترياتي بطبيعه الحال، بحال الصباطو هذا اللي تلبسوا، راه ما صورتهمش لكم. كانوا هادو هما مشترياتي، كنتمنى يعجبوكم. ما تنساوش تدعموني، تشاركوا في القناه، وتخليو لي دي كومونتير ودي بوس بلو. شكرا، خليت لكم راحه البال.